السلام عليكم. عليكم السلام. مين الاخ؟ خير؟ محسوبك القبضاي ابو حدو من الشام، من الشاغور تحديدا. الله حيو، الله حيو يا بي، كيفك؟ كيفك عم تطالع مصاريفك؟ انا قشطه برغيفك، عليم بالله، عليم بالله مشتهي تلييفك. باطل؟ اهلين بشوام. اهلين، من اين مسلسل هربان اخي؟ اهلين يا اليوم السهرة منيحة اليوم. اهلين، من اين الاخ بالشام؟ ايه من الشام. كيف المرجي؟ ليك؟ درويش بتسلم على بحشيطة. صاروا 340 جحش ضحية. لك على راسي، على راسي على قبضايات. لك قالين اخي قالين والله، وينك الغريب بنحطه بعيوننا نحن. على راسي. انت مو جامي؟ لك والله على راسي. والله نورت والله. قالين لك على رمشي بتمشي وعلى خدي بتعدي. عرفت دباني. مقبولة منك، مو مكشلة. مو ايه؟ مو مكشلة. لك هاي شي سلاتة؟ هيك. لا شلون بتحكوا انتوا، شلون بتحكوا؟ مو كشلة. شو بدك خال؟ روق عليك، روق روق. شنو اعلاتي سوستان وخرز. ايوه روق مختار، نجمع لك العضوات. يخرب دياركم على المسلسلات العم. لك شلون طلع الحمل كاذب معكم؟ شلون طلع؟ العم يضربكم على شلون طلع كاذب؟ شو بدك مخراز؟ مخراز وسكوت ولا عراسي، ايش بدك الله؟ من اولتها على عقد جابك خير. تمشاي. ايش بدك؟ مرني. عبي لنا شوية جيتان. ايش عم اشتري لك ابوي كيلو لبن انت؟ مو دخانات؟ ايه دخان. يعبي لك شوي، قول لي كم باكيت؟ عطينا 3 باكيتات جيتان. بيت السلامة. لا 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 لا، هلا طلع ايش بدي اسوي لك فيه؟ يعني بالله وين وقت رحت على الشام شلحوني بنطروني. هلا لا فرجيك والله وقعت والله وقعك. يلا اخي مستعجلين، الله يرضى عليك خلصنا. مستعجلين؟ ايه دي السلامة. قلت لي جاد ايش بدك؟ 3 باكيتات جيتان. عيونك، وهي 3 باكيتات جبان. شو بدك خال؟ شو بدك خال؟ مو انت حر خيو، انتم بالشام تقولوا لها جيتان، نحن بنقول لها جبان. لك على فينا نحن؟ انتم بتمطوا نحن من جاجي، انتم بتمطوا نحن من جاجي، حرين نحن خيو، كل واحد بحكي على كيفه، لعم يضربك. الشلاف حنكك الساحل. تمام، هي 3 جدبان، هيك تفضل اعطينا الله يرزقك 935 ورقة. 935 و شو؟ 3 باكيتات جيتان، 935 ورقة. شو قصدك ولك؟ عم ننصب عليك نحن؟ عيب عليك عيب. نحن للقريب ما بننصب عليه بقى. ولا خال. عيب، احترم حالك. طامو في آلة حاسبة بالحساب ولا بالكعيب؟ خلاص احسبهم، كبرها بتكبر صغرها بتصغر. شي؟ كبرها بتكبر صغرها بتصغر. عرفتها مطاطا. ها ايوه الموبايل فيه آلة حاسبة. ايوه قدامك بحسب لك. وين وين بتطلع الآلة حاسبة؟ دقيقة، هي إنشاء رسالة. إنشاء رسالة. لا لا طلع هاي الرسالة بعثت لي اياها امسيات وحدة. ايه عم ايش قد كويسة الرسالة؟ قالت لي هل يا شو؟ قرا لك دعوسني وما ما عفسني وشيلني وحطني وعفسني وروفيني وين ما بدك ورجع فيني وين ما بدك. المرسل صرماي على راسك. لا عم ايش قد كويسة؟ لا عم ايش قد كويسة؟ اخي احسب لي هالباكيتات الله يرضى عليك، خليني. دقيقة بس تطلع الحوسبة، نحن عندنا بتطول بحلب لتطلع الحوسبة. بس بدك تجيب جهاز بلوكوز. شو؟ افتح البلوكوز. لوكو؟ مشان نجيب اجهزة. ايوه. هلا عندنا تطبيق بحلب هيك صاير، بدخلوا على القهوة بيفتحوا بلوكوز، بعلموا الاجهزة ولا اجهزة. إيه، عبينا شوية بلوكوز. حدا قال لك قبلي انك جحش؟ شو حال؟ سبحان من حجبك عن اكل التبن. ليك؟ نعم. اسمع هي حواسبي. شو قد عم تاخذوا بالشام انت؟ باكيت الجيتان بالشام 55 ورقة. شو؟ 55. ليش ما عندكم واو بالشامي؟ 55 قول 55. 55. 55، انا حاسب لك اياها ب 45، يعني انا مرايك بعشرات، كل باكيت هاي عشرات عشرات عشرات، صار 300 ورقة مرايك فيها. لك على راسي. لشوف هاي 45، 4 5 ضرب 4 5 ضرب عندك ايوه 625، عندك باكيت 605 6 2 5 اقراها. 600 625، ليش 935؟ والله والباكيتين ما حسبناهم اول شيء. انو هدول؟ إيه لك ايه؟ احسب لي اياهم الله يرضى عليك. صاروا 930 35، الله يرزقك، عيب عليك. لا تواخذنا اخي، شنو حساباتي شوي غلط. إيه، الله يرضى عليك. هيك اخي. ميت السلامة. وهي 1000 ورقة. الله يرزقك. الله يرزقنا جميعا، مش عليك مالي الله يرضى عليك، خليني امشي. شو بدك؟ طلع لي 65 ورقة. ايه بدي اجيب لك هلا 5 واسماعيل ورقة؟ اعطيك 4 وابراهيم ورقة تمشي حالك؟ لعيونك. لين نجيب لك الله انت؟ خذ. يلا يلا. هو هي 200 ورقة. 200؟ منين بدي اجيب لك 135 انا؟ ما بيصير هيك. عيب ابني عيب، ضبوا لاولادك لاولادك. اخي مشانك انت كمان. لك عيب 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 عيب، ضبهم عيب عيب، خليهم الك كلهم، روح مسامح. ميت سلامة والله. عليم الله خجلتني. ماشي حاضر. اخي ما بيصير ما بيصير، مش عليك مالي والله ما معي. خلاص روح خذ ال 200 وروح خلاص. يا سيدي كتر الله خيرك، لك على راسي احلى قبضايات حلب. احلى جدبان الشيخ. الدخان يعني انتم بنقول له جدبان. كفاها الله اليوم، هي 200 ورقة وثلاث باكيتات جيتان، يسعد الله. لك هذا نصاب. نصاب ابن عريبي. يعني اخذت اخي كمل كمل نومتك، كمل نومتك، انت شو بدك؟ لك هذا مسكين، هذا ال1000 ورقة اللي ناولته اياها مزورة. سلام. عم ما عم نعرف مين نصاب.